السلام عليكم شباب. داية للبيع، كلها رمانيات، كلها طيرة وفحل، بيها 80 75 تقريبا. وهاي فرخاتها مو للبيع، هاي فرخاتها وياها مو للبيع. هاي الطيور كلها طيور قافلة، بيها مكعكلات، بيها طيور مفولة. هاي مثل ما تشوفوها. هاي الزوج على 45، وبيهن مجال للشراية، الشراية امر امر. هاي الطيور مثل ما تشوفوا، الطيور كلها قافلة. أمانة الله هاي الزوج احنا ماخذيها تقريبا صارت عنينا ب100. تعرفون التار نزله هسه مو طبيعية، واحنا نريد نطلعها بعد ما نجني التار. هذا اللي يقول لك جوز ولوز. هاي شوف فرخاتها، هاي متكومة، فرخاتها كلها فول، تجي تشوفها بعينك فرخاتها. نزلناها من الخانات حطيناها عند الصور. هاي نزلناها من الخانات، لان بالخانات ما قاعدة تبين عندنا بالتصوير. شباب هاي تدللون، والشراي يومر امور. تحياتي لكم.